السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 11 بارتي 11 من سلسلة شروحات الدرس ديال لي مارشي الخاص بالميكرو ايكونومي ديال السيمستر 2. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنبدا ستركتور جديدة بالنسبة لستركتور دو مارشي اللي هو الاوليغوبول. دوك غنحاول انني نشرح لكم الاوليغوبول مزيان باش تعرفوا الانواع ديال لي زوليغوبول اللي كاينين، باش ان شاء الله ابخي راه غندخل لي براتيك وجميع البارتي اللي كون غنشرحهم. دونك اول حاجه شنو كنعنوا بالاوليغوبول؟ الاوليغوبول او باللغه العربيه احتكار القله، يعني كيكونوا واحد المجموعه قليله من لي زونتربريز، يعني من لي فوندور من لي زوفرور هما اللي كيحتكروا لو مارشي. يعني كنلقاو واحد لو مارشي اللي فيه واحد العدد قليل من لي زوفرور من لي زونتربريز امام واحد العدد كبير ديال لي زاشتور يعني لي دوموندور. دونك هاد لو مارشي هذا كيتسمى الاوليغوبول. لو كانت اون انتربريز وحده غادي تسمى مونوبول، ولكن هنايا ما كنلقاوش انتربريز وحدك، كنلقاو جوج ثلاثه اربعه، يعني قلال لي زونتربريز اللي كاينين في المارشي ولي دوموندور لي زاشتور كيكونوا كثار. غير دابا بالنسبه للاوليغوبول كاين واحد الحاله خاصه فيه اللي هي لو ديوبول. شنو هو الديوبول؟ لو ديوبول حتى هو اوليغوبول، ولكن لو ديوبول هو الاوليغوبول اللي كيكون فيه دو زونتربريز فقط، دو زونتربريز سولمون. دونك غنشرح لكم اليوم الاوليغوبول. دونك الاوليغوبول L'oligopole désigne une situation de marché dans laquelle quelques entreprises font face à une multitude d'acheteurs. يعني هو واحد لو مارشي، واحد السيتياسيون ديال واحد لو مارشي اللي كنلقاو فيه عدد قليل ديال لي زونتربريز، عدد قليل ديال لي زوفرور امام واحد العدد كبير ديال لي زاشتور. دونك toute décision d'une entreprise a des conséquences sur les autres. يعني هاد لي زونتربريز اللي قلال هما كاينين في المارشي، دابا ملي كدير واحده فيهم واحد لا ديسيزيون واحد القرار، هذاك القرار راه كيأثر على لي زوتر زونتربريز. دونك هذا هو الاوليغوبول. يعني واحد الشركه كدير باغ اكزومبل واحد لا ديسيزيون، هاد لا ديسيزيون راه كيأثر في لونتربريز الاخرى. دونك les entreprises peuvent adopter un comportement. Les entreprises, le comportement idéal le marché face au comportement des concurrents, المنافسين ديالها في المارشي les entreprises اللي كاين selon هاد les comportements ديالهم كيديرهم selon âge adopté selon les analyses de Cournot et Stegelberg. غادي نشوفوهم ان شاء الله. هاد كورنوت و ستيغلبرغ تكلموا على الاوليغوبول، تكلموا على الديوبول. نشرح لكم ان شاء الله هاد كورنوت و ستيغلبرغ. Donc, شنو كنعنوا بها؟ Elles peuvent se livrer à une guerre des prix pour conquérir le marché en s'entendre entre elles et former un cartel. Donc, هاد لي زونتربريز اللي كاينين في المارشي ديال الاوليغوبول، سواء كان اوليغوبول ولا كان ديوبول، راه قلنا بان لو ديوبول راه هو داخل في الاوليغوبول. دونك هاد لي زونتربريز اللي كاينين في هاد لو مارشي هما دي زونتربريز قلال، يقدروا يكونوا جوج يقدروا يكونوا اكثر، المهم قلال. دونك هاد لي زونتربريز عندهم دو شوز، دو كومبورتمون اللي كاينين. اما غتكون واحد الحرب ديال لي بري بيناتهم، يعني ما يتفقوش بيناتهم، كيتسمى الاوليغوبول نون كومبيراتيف. الاوليغوبول نون كومبيراتيف هو اللي ما كيكونش هذاك التوافق وهذاك ما كيتحدوش دوك الشركات بيناتهم، ما يتوافقوش بيناتهم، كتكون واحد لا غير دي بري بيناتهم. دابا هاد لونتربريز كتنزل البري، الاخرى كتبعها كتنزل، هما تيديروا منافسه بيناتهم، يعني كتكون واحد الحرب، واحد لا غير دي بري. علاش؟ باش يقدروا يسيطروا على لو مارشي، بور كونكيرير لو مارشي، يعني باش يغزو لو مارشي. باغ كونطخ كاين لي زونتربريز اون سيتياسيون دو اوليغوبول كيتحدوا بيناتهم، s'entendre entre elles et forment un cartel، كما يسمى بالكارتيل، اتحاد شركات. يعني كيتحدوا هما شركات، مثلا واحد لو مارشي دو اوليغوبول فيه مثلا 3 زونتربريز، هاد لي 3 زونتربريز كيتحدوا بيناتهم، يعني كاين اتحاد بيناتهم، كاين واحد الانسجام بيناتهم، يعني
كيتفقوا على الاسعار، كيتفقوا على لي برودوي، يعني مستافدين بجوج. باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل ديال هادشي، هو لو كان مثلا ديال لي ماروك ديال المغرب، في الشركه ديال الاتصالات كنلقاو مثلا 3 زونتربريز، هذا اوليغوبول. دابا مثلا لو مارشي ديال تيليكومونيكاسيون في المغرب راه اوليغوبول، هذا مارشي دو سيتياسيون اوليغوبول. علاش كنلقاو 3 زونتربريز؟ كنلقاو اتصالات المغرب ماروك تيليكوم، كنلقاو اورانج، وكنلقاو انوي. 3 زونتربريز. هاد 3 زونتربريز سون اون سيتياسيون دو اوليغوبول لانهم هما اللي محتكرين لو مارشي امام اون ميلتيتي داشتور ديال لي دوموندور، هما كيقدموا لنا لوفر، والاغلبيه ديال الشعب راه هو اللي يخدم غير بهاد لي 3 زونتربريز. دونك هادو راه هما كيشكلوا واحد الكارتيل. علاش كيشكلوا واحد الكارتيل؟ لان لي بري اللي كتلقاو نفس لي بري، يعني راه كاين واحد الاتحاد بيناتهم، يعني راه تيتفقوا بيناتهم. كتلقى مثلا كيقول لك هادو مثلا واحد ساعه ونص ديال المكالمات ب 20 درهم، كتمشي عند انوي كتلقاو مثلا هما كيديروا لك ساعه ونص ديال المكالمات ب 20 درهم، تمشي عند اوروس نفس الشيء، تمشي عند اتصالات نفس الشيء، يعني كاين واحد الكارتيل بيناتهم. دابا لوكا اخرى مثلا الا كانت واحد لا غير دي بري ان الشركات ما اتحدوش بيناتهم، دونك كتكون هنا واحد الحرب بيناتهم. وليكزومبل راه بزاف بالنسبه لهاد الاوليغوبول ولا ديوبول، راه بزاف ان شاء الله هادشي غنشرحو لكم بالتفصيل من نتكلموا على لو ديوبول، لان دابا الاوليغوبول غنتكلموا بصفه عامه على الاوليغوبول، ولكن في البريسيزيون ديالنا في الشرح ديالنا بالتفصيل غنشدو لو كا دو ديوبول، غندرسو غير لو كا دو ديوبول، يعني لو كا اللي كيكون عندنا دو زونتربريز كونكورون بيناتهم، منافسين بيناتهم في السوق. وغنشدو ليكزومبل ديال ان هاد لي زونتربريز كتكون بيناتهم واحد الكير دي بري، ما كيتفقوش بيناتهم، هذا لا سيتياسيون اللي غنشدو نركزوا عليها في الدرس. اما ملي يكون واحد لا كوبيراسيون هذيك غنشرحها لكم ان شاء الله في هذا الفيديو ديال اليوم. دابا فهمتوا ان الاوليغوبول هو واحد لو مارشي اللي كيكونوا فيه واحد ان بو دي زونتربريز، عدد قليل ديال لي زونتربريز، 2 3 4، يعني قلال امام عدد كبير ديال لي زاشتور. دونك قلنا بالنسبه لهاد الاوليغوبول ولا ديسيزيون ديال واحد لونتربريز راه كتاثر على لي ديسيزيون ديال لوطر، يعني كومبورتمون ديال وحده راه كيأثر في الكومبورتمون ديال لوطر انتربريز. دونك قلناها بالنسبه للاوليغوبول كاين جوج احتمالات، اما هاد لي زونتربريز يتحدوا بيناتهم ويتفقوا ويشكلوا واحد الكارتيل اللي هو اتحاد شركات، ولا ما يتفقوش بيناتهم، تكون بيناتهم واحد لا غير دي بري، منافسه بين لي بري، هذا تنقص هذه تزيد، هذا تنقص هذه تزيد، المهم لي بري. دونك lorsque les entreprises ne coopèrent pas, mais qui يتحدوش بيناتهم, les décisions permettent rarement à parvenir à une situation optimale. يعني من ما كيتحدوش بيناتهم راه قليل فاش كنلقاو ان هاد لي زونتربريز كتكون عندنا واحد لا سيتياسيون اوبتيمال، يعني كي ماكسيميزيو لو بروفي ديالهم. سي تو لانتيغي دو لابور دو لا تيوري دو جو. دابا هذا هو لابور دو لا تيوري دو جو، هذا هو السيجي ديال لا تيوري دو جو. ما تسمعوا بلا تيوري دو جو، لو ديليم دو بريزونيي، يعني ملي كيكون عندنا حنا عندنا ديليم، اما ندير هادي ولا هادي ما عرفناش، ديما كنتظر هذاك الكومبورتمون ديال لوطر، انا ما عرفتش الكومبورتمون ديال لوطر، راه هذا هو في لا تيوري دو جو، انا ما عارفش الكومبورتمون ديال لوطر، واش هاد لونتربريز غتزيد ولا غتنقص ولا نو. دونك هاد لا تيوري دو جو هي اللي كتوصف ليا هاد لوكا هادي اللي كيكونوا لي زونتربريز نو كوبير با، يعني ما كيتحدوش بيناتهم، ما كيتفقوش بيناتهم. ان شاء الله نشرح لكم لا تيوري دو جو. دونك l'oligopole est un secteur composé d'un petit nombre de firmes d'importance comparable. Donc باش كيتميز هذا الاوليغوبول، لي كاركتيرستيك ديال الاوليغوبول قلنا ان بتيت نومبر دو فيرم دامبورطونس كومبارابل، يعني شركات قليله يكون عندهم نفس لامبورطونس. دونك chacune de ces entreprises اللي كاينين في الاوليغوبول dispose d'un pouvoir de marché، كل وحده كتسيطر على لو مارشي. Elle sait que ses concurrents en est aussi. هي هاد لونتربريز كتعرف بان لي كونكورون راه عارفينها وكيدرسوا لي كومبورتمون ديالها وكيدرسوا لي ديسيزيون ديالها، يعني كل واحد كينتظر ردة الفعل ديال الاخر، كل واحد تعرف الاخر مزيان. chaque firme sait donc qu'il peut influencer ses concurrents et subir leur influence، يعني كل شركه كتعرف بان لي ديسيزيون ديالها راه كيأثروا في لي كونكورون ديالها، المنافسين ديالها
كيأثروا في المنافسين ديالها، وهي كتحمل الانفلونس ديالهم، يعني كتحمل. يعني مثلا الشركه ديال الاتصالات، نشدو مثلا اكزومبل اخر، الشركه ديال ما يسمى بالمشروبات الغازيه، مثلا كوكاكولا وبيبسي، هادو هما اللي مسيطرين على المارشي. يعني راه كل شركه كتعرف بان الشركه الاخرى راه كتدرس لي كومبورتمون ديالها، وكتعرف انها ممكن تاثر فيها. يعني مثلا كوكاكولا، الشركه ديال كوكاكولا خرجت واحد المشروب جديد بواحد الثمن ناقص، حتى هذيك بيبسي تخرج واحد المنتوج جديد حتى هو بثمن ناقص. يعني كاين واحد كيأثر على الاخر. دونك chaque décision de la ferme pose la question. كل décision كتاخذوا واحد الشركه، comment mes concurrents vont-ils réagir à ma décision. كل شركه كتقول قبل ما دير واحد لو كومبورتمون، واحد لا ديسيزيون، كتقول في راسها هاد المنافسين ديالي كيفاش غيتعاملوا مع هاد القرار ديالي، راه كيدرسوا هادشي قبل، يعني كيخدموا بلونتيسيباسيون. مثلا حنا خرجنا واحد، مثلا ليكزومبل ساهل باش تفهموا كاع اكثر. نجو مثلا السيكتور ديال لي موبيل باغ اكزومبل، نشدو مثلا الشركه ديال سامسونج، الشركه ديال ابل. الشركه ديال سامسونج وابل هادو شركات كبار مسيطرين على السوق العالميه بالنسبه للهواتف الذكيه. دونك يعني راه سامسونج كدرس لي كومبورتمون ديال ابل، وحتى ابل كدرس لي كومبورتمون ديال سامسونج. دابا من مثلا سامسونج كتبغي تخرج واحد التليفون جديد فيه دي زوبسيون جداد، شي حاجه جديده في السوق، دونك هي كتعرف بان هذيك ابل عاد درس لي هاد لو برودوي ديالها، وعاد درس لي لو كومبورتمون ديالها. يعني كاين واحد، يعني كل واحد كينتظر رده الفعل من الاخر. دونك l'offre adressée à un grand nombre des acheteurs. بالنسبه للمارشي دو اوليغوبول، هذاك لو نومبر داشتور كيكون عدد كبير. باكزومبل عطيتكم الشركه ديال الاتصالات في المغرب، راه الشعب المغربي كلشي كيستعمل اتصالات. دونك برودوي بارفيتمون ايدونتيك، لي برودوي سون بارفيتمون ايدونتيك، يعني كيتشابهوا لي برودوي، كيتشابهوا. مثلا في التليكومونيكاسيون راه كيعطوا انوي عندهم مكالمات اس ام اس انترنت فيكس، هادو عندهم مكالمات انترنت يعني لي برودوي ايدونتيك، نفس الخدمه كيخدم، نفس السيرفيس كيخدموا كلشي. دونك هنا بري ايدونتيك ادوبتي باغ لي فيرم، كيكون عندهم دي بري ايدونتيك. ارتيكل كيلكو بو ديفيرونسي، مره كنلقاو شي حاجه اللي هي مختلفه، شي برودوي مختلفين. ديفيرونس دي بري رونفورسي باغ لا بيبليسيتي ميني باغ لي فوندور. دونك هاد السبب ديال لي ديفيرونسياسيون في بري هو السبب ديال ولا بيبليسيتي، هي السبب لان ديفيرونسياسيون في. دونك لو كومبورتمون دو شاك فيرم انفلونس سلوي دي فيرم ريفال. يعني هادشي اللي كنشرحو، الكومبورتمون السلوكات ديال واحد الشركه كيأثر في ديسيزيون لي كومبورتمون ديال المنافسين ديالها، لي ريفال ديالها. دونك دابا بالنسبه لهاد الاوليغوبول قلنا كنلقاو فيه جوج الانواع. كاين الاوليغوبول كوبيراتيف، يعني هاد الشركات اللي كاينين في لو مارشي كيتحدوا بيناتهم، يعني كيكون واحد الكوبيراسيون بيناتهم. وكاين اوليغوبول نون كوبيراتيف. بالنسبه للاوليغوبول كوبيراتيف هذا فيه غير لا بارتي تيوريك، غنشرحوا فيه غير لا بارتي تيوريك. اما الاوليغوبول نون كوبيراتيف هو غنشدوا فيه ليكزومبل ديال لا تيور دي جو، وغندرسوا فيه لو ديوبول، وغندرسوا فيه لو ديوبول دو كورنيت، لو ديوبول دو بيرترون اي لو ديوبول دو ستالكبرغ. هادشي كلشي فيهم اللي فيهم براتيك هما الاوليغوبول نون كوبيراتيف. اما الاوليغوبول كوبيراتيف هذا ما فيهش براتيك، هذا راه فيه غير تيوري. دونك غنبداو ان شاء الله اليوم ان شاء الله غنشرح لكم الاوليغوبول كوبيراتيف. عرفتوا دابا شنو هو الاوليغوبول كوبيراتيف؟ دونك pour l'oligopole coopératif, les entreprises coopèrent et coordonnent en matière de quantité et de prix. يعني الشركات كيتحدوا بيناتهم وكيتوافقوا بيناتهم، soit pour les quantités vendues au marché soit pour les prix. كيتفقوا بيناتهم، ها شحال غنبيعوا، كل اونتربريز شحال غتبيع، ها البري اللي عندي نبيعوا به. كيكون واحد الاتحاد بينهم، واحد التوافق بيناتهم. Ces entreprises s'engagent dans des accords de coopération appelés collusion. يعني هاد الشركات هادو
كيديروا واحد الاتفاقيات ديال التعاون بيناتهم كيتسمى كوليزيون، يعني تواطؤ، يعني كيتواطؤوا على لي كونسوماتور لي مارشي، على لي زاجتور، هما كيتواطؤوا بيناتهم، نقولوا بالعربيه كيتواطؤوا، يعني كيديروا واحد التواطؤ، كيتفقوا على الكونسومات. يعني انت ما عندك ما دير، هما كيقدموا لك نفس الخدمه ونفس البري، يعني ما عندك ما دير، يعني كيكون الكونسوماتور في الاخر هو اللي كيضر. دونك il y a deux types de collision. بالنسبه لهاد الكوليزيون ولا اوليغوبول كوبيراتيف كنلقاو فيه جوج الانواع، كاين ما يسمى بلو كارتيل وكاين لونتربريز دومينونت، نشرحهم بجوج ان شاء الله اليوم. نبدا لكم بلو كارتيل. لو كارتيل قلنا هو اتحاد الشركات، شركات كتحد بيناتها. دونك pour éviter une concurrence qui peut se révéler néfaste pour tous les producteurs en situation d'oligopole sont souvent intérêts à s'entendre. يعني باش يتجنبوا المنافسة اللي ممكن أنها تكون عندها واحد التأثير سلبي على لي زونتربريز كلشي، لأنه إلا ما اتفقوش بيناتهم راه ممكن يخسروا. غتنقص هادي، غتزيد تنقص هادي، تنقص هادي، تنقص هادي، تنقص هادي، تنقص هادي، يعني غيكون واحد الخساره بالنسبه لي زونتربريز كلشي. دونك باش ما يكونش عندهم خساره وتجنبوا هاد المنافسه اللي ممكن ان تسبب خساره ليهم، هاد لي زونتربريز اللي كاينين في السيتياسيون دو اوليغوبول عندهم مصلحه ومنفعه انهم يتحدوا بيناتهم اسونطوند، يعني واحد يسمع الاخر. لا كوليزيون هو التواطؤ واتونت ولا التفاهم ولا الاتفاق، اما كنسموه لا كوليزيون واتونت ولا ان اكور ولا اتفاق، بحال سميت كلشي. لا كوليزيون اونتونت اكور بحال بارفوا اكسبليسيت، بعض المرات كيكون واضح، تكون باين لينا ان هاد لي زونتربريز راه مشكلين واحد الكارتيل. سوفون امبليسيت، وشي بعض المرات بارفوا، راه شي مرات اللي ما كيبانش لينا انه بارفوا، يعني شي مرات اللي كيبان لنا واضح، ولكن الاغلبيه ما كيبانش لينا ان الشركه دايرين اتحاد بيناتهم. فيزون ا ليميتي لا كونكورونس، يعني هاد لي زونتربريز اللي كيديروا هاد لو كارتيل شنو الهدف ديالهم؟ انهم يتجنبوا المنافسه اللي ممكن ان تسبب خساره ليهم. دونك la forme la plus aboutie de l'entente est le cartel. دابا شنو هو هاد لا فورم اللي معروف بالنسبه لهاد التواطؤ والتفاهم والاتحاد ديال هاد لي زونتربريز اللي كاينين في واحد سيتياسيون دو اوليغوبول باش يتجنبوا المنافسه اللي ممكن تخرج عليهم وتجيب لهم الخساره، هو لو كارتيل. دون سو كا les entreprises passent à un accord explicite، واحد التفاهم واحد التواضح واضح qui définit le niveau de production et donc par voie de conséquence les prix des produits. يعني كيديروا واحد التفاهم بيناتهم، واحد التوافق، اتفاق بيناتهم باش يحدوا لو نيفو دو برودكسيون، المستوى ديال الانتاج، وحتى لي بري ديال كل وحده، وهذا الشيء في اطار المنافسه بيناتهم باش كلشي يربح، باش يسيطروا على المارشي. L'accord peut aussi porter sur le partage du marché. L'accord كيكون حنا لو بارطاج، نتشاركوا المارشي، نقسموا بيناتهم المارشي. حنا 3 زونتربريز اللي كاينين في المارشي نقسموا بيناتنا المارشي، كل واحد يعني كيقدموا نفس لي برودوي، نفس لي كونتيتي ونفس لي بري. Le cartel attribue ainsi à chaque entreprise pourtant juridiquement indépendante. ملاحظة مهمة، هاد لي زونتربريز سون جيريديكمون انديبوندونت، قانونيا مستقلين. كيفاش قانونيا مستقلين؟ يعني اونتربريز راه ما عندهاش علاقه بانتربريز هادي، يعني هذوك الناس اللي كيملكوا هاد لونتربريز ماشي هي هادي اللي كيملكوها. دابا اتصالات المغرب راه كيملكها الشخص، ماروك انوي كيملكها واحد الشخص، اورانج كتملكها واحد الشخص، يعني ماشي نفس الاشخاص، يعني كل واحد يعني مستقلين، ماشي شركه وحده هما. انتم تسمعوا كارتيل تسحبوا واش شركه كبيره مجموعه من الشركات، نو، راه كل وحده مستقله على الاخرى، كل وحده عندها راس المال ديالها بوحدها. فهمت؟ هادشي قريتو في المانجمنت ولا في لي دروا دو سوسيتي. دونك قلنا بان لو كارتيل اتريبي انسي ا شاك انتربريز، هاد لي زونتربريز اللي هما بورتون
juridiquement indépendante des quotas de production. شنو هو دو كوتا؟ لو كوتا هو انهم كيحدوا واحد البلافون، واحد السوي، واحد العتبه ديال لا برودكسيون خاصها ما تفوتهاش. كوتا تنقولوا كل انتربريز خاصها تنتج 10000 يونيتي، هذا هو الكوتا ديالنا. الكوتا 10000، هذا نحسبوا كوتا 10000، يعني ما يمكنش تنتج اكثر من 10000 وما يمكنش تنتج اقل من 10000، يعني تتفقوا بيناتهم، كيتفقوا بيناتهم في كلشي. ما يمكنش انك تفوت لتزاد، كيحدوا كيديروا واحد البلافون ديال لا برودكسيون، نيفو دو برودكسيون. مفهوم؟ Le cartel maximise son profit en produisant la quantité qui égalise la recette marginale avec le coût marginal. يعني هاد لو كارتيل، هاد لي زونتربريز اللي كاينين في لو كارتيل امتى كي ماكسيميزيو لو بروفي ديالهم؟ كي ماكسيميزيو لو بروفي ديالهم لورسك لا روسيت مارجينال كيساوي الكو مارجينال. نفس ليكزامبل ديال لو مارشي دو مونوبول. Exactement le marché de monopole à plusieurs établissements. Le monopole à plusieurs établissements. زاد شرحتها لكم. غترجعوا لو مونوبول à plusieurs établissements غتفهموا. ملي كيقول لك مثلا عندنا واحد المارشي دو سيتياسيون اوليغوبول، واحد الشركات اللي دايرين كوبيراسيون اللي يسمى بالكارتيل، ويقول لك مثلا كالكيلي ليكيليبر دو مارشي ولا ليكيليبر دو شاك انتربريز، راه غتخدموا نفس العلاقات اللي خدمنا فيها في المونوبول à plusieurs établissements. فهم؟ Si l'entente est parfaite et aucune entreprise ne triche، واحد المقيمة. إلا كان هاد لونطونت الاتفاق بارفيت يعني كامل، إيكو أوكين أونتربريز نو تريش، حتى شي شركة ما تغش، لأن كاين شركات اللي كيغشوا. مثلا حنا نحدد لهم واحد الكوطة ما تفوتوهاش، هما يقدروا أنهم ينتجوا أقل ولا ينتجوا أكثر. دونك هنا راه غير واحد الغش. إلا ما كان غش، لو بروفي دو كالكيل sera équivalent à celui de monopole comportement plusieurs établissements. فهم؟ Si les fonctions du coût des différentes entreprises composent le cartel sont identiques. Il est qu'une fonction du coût total que les différentes entreprises composant le cartel sont identiques. يعني هاد الشركات ثلاثه اللي مثلا كاينين في الاوليغوبول، اتصالات المغرب، اورانج وانوي، عندهم نفس لي كو دو برودكسيون، نفس التكاليف ديال الانتاج، نفس التكلفه ديال الانتاج، الكو توتال عندهم مساوي. La répartition de la production ne posera pas de problème car chaque entreprise devra réaliser les mêmes niveaux de production et recevra des profits identiques. إلا كانوا هاد les entreprises عندهم نفس les fonctions de coût total، هنا ما كاين حتى مشكل. يعني لو كارتيل غادي يكون ايدونتيك، يعني غادي تكون عنده نفس لا برودكسيون عند لي زونتربريز، كلشي نفس لو بروفي، ما كاين حتى شي مشكل. La situation est plus difficile. ولكن la situation كتكون شويه قاصحه صعيبه. Si les fonctions de coût sont différentes. إلا كان لو كو ديفيرون، مثلا انوي عندها واحد لو كو ديفيرون د اتصالات المغرب، واتصالات المغرب عندها كو ديفيرون دو اورانج، يعني كاين دي كو دو فونكسيون ديفيرون. Dans ce cas, l'entreprise dont les coûts sont supérieurs à ceux des autres entreprises se voit attribuer un volume de production plus faible et son profit diminué par rapport à une situation de cornante. نشوفها ان شاء الله. يعني في هذا لوكا هادي هذوك لونتربريز اللي كيكون عندهم لي كو دو برودكسيون اللي هو طالعين شويه سيبيريور بارابور اوز اوتر، يعني غادي يكون عندها لو فوليوم دو برودكسيون ناقص، دونك لو بروفي ديالها غادي يكون ناقص بارابور اوز اوتر. دونك هادشي كيشرحوا كورنوت ان شاء الله، نشوفوا نشرحوا le diopole de Cournot. Donc, l'accord de cartel doit donc prévoir une compensation financière pour fidéliser cette entreprise. هنا فاش كاين المهمه باش تفهم مزيان. هنا قلنا في هاد لوكا هادي هاد الشركات اللي كاينين في الاوليغوبول، ثلاثه الشركات، الا كانوا الشركات بثلاثه عندهم نفس الكو توتال، نفس لي كو دو، يعني نفس التكاليف كتكون عندهم مساويه، دونك هنا ما كاين كذا مشكل، يعني كينتجوا نفس لي كونتيتي وكيكون عندهم نفس البروفي، كلشي كيكون مساعده ماشي مشكل. دابا لوكا الا كان واحد الشركه من دوك الشركات الثلاثه باغ اكزومبل عندها لو كو دو برودكسيون طالعين، يعني كتنتج واحد التكلفه كبيره، دونك اوتوماتيكمون لا برودكسيون ديالها غادي تكون ناقصه بارابور اوز اوتر، و اوسي البروفي ديالها غتنقص. دونك شنو كدير هاد لي زونتربريز اللي كاينين في الكارتيل؟ هما راه كارتين متفقين بيناتهم، هادوك الشركات الاخرين كيديروا واحد لا كومبونساسيون فينونسيير. كومبونساسيون فينونسيير يعني كيحاولوا انهم يساعدوا هذيك الشركه
باش يكون كل شيء مساوي بوغ فيديليزي سيت اونتربريز لانهم متفقين بيناتهم متفقين باش يقسموا داك الشيء بالتساوي. دونك كيكون فيديليزاسيون يعني يكون الوفاء ما يكونوا بالعرب مثلا نقولوا حنا بالدارجه ديالنا عاد يعاونوها عاد يزيدوا لها الفلوس ولا يخلوا لها مثلا شويه ديال لابار دو مارشي باش تقدر انها تيغاليزي معاهم. علاش؟ لان التكلفه عندها كبيره. المهم يعاونوها باي طريقه هما غادي يعاونوها. المهم عندهم هما اصلا متعاونين كارتيل يعني خصهم يكون كلشي بالتساوي. Donc, les cartels durables sont rares, car la formation de cartels impose des coûts de surveillance très élevés. Les cartels durables هما هاد الشركات تاع الشركات durables اللي كيبقاو مده طويله هذا sont rares قليل, car la formation des cartels impose des coûts de surveillance très élevés. لأن هاد الشيء ديال التكوين ديال لو كارتيل راه كيدير واحد التكاليف ديال السيرفيونس ديال المراقبه حيت كيديروا مراقبه بيناتهم اللي كتكون كبيره بزاف. دونك chacun est incité à tricher en vendant moins cher. يعني اي شركه داخله في الكارتيل مثلا كتبيع كدير الغش يعني كتبيع بواحد الثمن اقل et ainsi en s'appropriant une part plus élevée du marché ولا مثلا كتملك واحد لا بار بلي إلفي دو مارشي مثلا كتنتج واحد لا كونتيتي كثر من الكونتيتي اللي متفقين فيها. باغ ايور لورسكو لو كارتيل اي افيكاس هادي في هاد لوكا هذا يعني قلنا ان الكارتيل ما كيبقاش ديما. علاش ما كيبقاش ديما؟ الا كان مثلا واحد الشركه اللي كتغش مثلا كتبيع بواحد الثمن اقل ولا كتنتج واحد الكميه كبر دونك هنايا هاد الكارتيل راه ممكن انه يتفكك. باغ ايور لورسكو لو كارتيل افيكاس الا كان الكارتيل افيكاس يعني ماشي مزيان فعال لي سور بروفي qu'il engendre incite de nouvelles entreprises à entrer sur le marché. يعني كيكون عندهم واحد لو سور بروفي يعني بروفي ديالهم فايت يعني كيكون عندهم واحد الربح كبير. هادشي كيمكن ان شركات جداد يدخلوا في لو مارشي. دونك لي كارتيل سون دونك جينيرالمون تومبورير. بصفه عامه هاد لي كارتيل راهم شي حاجه اللي كتكون مؤقته فقط ما كتطولش. دابا غادي نشرح لكم النوع الثاني ديال الاوليغوبول كوبيراتيف اللي هما لي زونتربريز دومينونت ولا لونتربريز دومينونت يعني شركه مسيطره. Il s'agit d'une entente tacite informelle يعني واحد التفاهم اللي هو غير واضح واحد الاتفاق اللي هو غير واضح بس entre un groupe d'entreprises envers de laquelle une entreprise est désignée pour coordonner les décisions en matière de prix. يعني واحد الشركات كيديروا واحد اتفاق بيناتهم واحد الكوبيراسيون باش يشكلوا واحد الاتحاد ديال الشركات ولكن هذا كيكون واحد لاطونت اللي هو امبليسيت غير واضح. دونك هاد الجروب ديال لي زونتربريز كيتفقوا ان واحد الشركه هي اللي كتكوردينيهم هي اللي كتسيرهم هي كتنسقهم هي اللي كتغيديهم. شركه كبيره هي اللي كتغيديهم باغ لي ديسيزيون اون ماتير دو بري يعني ديك الشركه الكبيره هي اللي كتسيطر هي كتقول لهم ديروا هذا البري لا ديروا هذا نجوا هذا الكونتي يعني واحد الشركه هي اللي مسيطره على لو مارشي. دونك سيت انتربريز اي ابلي دومينونت مسيطره سي جينيرالمون سيل كي ا لا بلو لي بلو دو بوفوار سور لو مارشي الشركه اللي عندها واحد السيطره كبيره على le marché. Donc, cette entreprise dominante fixe le niveau de production, fixe le prix comme un monopole. Et ensuite, elle permet aux autres de vendre tout ce qu'ils peuvent produire au prix fixé par elle. يعني أنا l'entreprise dominante هي اللي كتسيطر على المارشي هي اللي كتكون هي en situation de monopole يعني هي اللي كتفيكسي لو نيفو دو برودكسيون اللي خاص لي زونتربريز الاخرين يبيعوا على كونتيتي اللي خاصهم ينتجوا هي كتفيكسي البري اللي خاصهم يبيعوا بهم. دونك هنايا هاد لونتربريز دومينونت هي واحد لونتربريز اللي كتنتج بواحد لي كو فيبل كتنتج واحد التكاليف قليله. دونك هي كتفرض على الاخرين مثلا ها شحال خصكم تنتجوا هاد لا كونتيتي يعني واحد لا كونتيتي هي ليميتي مثلا اكزومبل وها البري اللي خصكم تبيعوا به حيت الهدف ديالها هي انها تربح.
دونك هذا هو لونتربريز دومينانت. دونك هادشي اللي عندنا في هاد البارتي ديال الاوليغوبول كوبيراتيف. في هذا الفيديو هذا بديت لكم الاوليغوبول، شرحت لكم شنو هو الاوليغوبول، عرفتوا لي كاركتيرستيك ديالو، عرفتوا الانواع ديال الاوليغوبول، وشرحت لكم الاوليغوبول كوبيراتيف داكشي اللي فيه. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنبدا نشرح لكم الاوليغوبول نون كوبيراتيف، ونعرفوا جميع الحوايج اللي كاينين في الاوليغوبول نون كوبيراتيف، اللي هو غنشوفوا لو كا دو ديوبول. لو ديوبول هو لو مارشي اللي كيكون فيه اوليغوبول، اللي كيكون فيه دو زونتربريز اللي كينتجوا. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، نتمنى انكم استفدتم من هذه الاكسبليكاسيون، والى اللقاء في فيديو مقبل باذن الله تعالى.